حنا دابا كنتواجدوا في ولاد عبد الله الرمان. اليوم ما كاين على الرمان، كنا في ولاد علي الواد تحميره، اليوم الرمان. الرمانه تبارك الله، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. راه اخويا شوف، انا جاي اخويا، انا جاي. الرمان ديال ولاد عبد الله، الا ما كليتيش من الرمان ديال ولاد عبد الله راه ما كليتي والو، راه قول بوك. ومحمد كحيش ها هو نوري لكم، ها هو الشقو وخوه، عائلته كلها مبخشيه هنا تحت الرمان. ها هو محمد كحيش، مرحبا بكم. ها انت محمد كحيش، مرحبا بك. مرحبا سيدي. اللي جا من طرفنا ولادي، مرحبا الله. مرحبا بكم. السيد راه معقول، راه ماشي قدامنا في التليفون، والله حنا تلاقى معنا بحال كيعرفنا. وهذا سميتو خوك هذا ياك؟ حمزة. حمزة، هذا هو حمزة. هذا كياكل كيجرب، هذا كيجرب كيقول واش مزيانه ولا لا. المهم مرحبا بكم، راه في الطريق هما، اللي بغى شي حاجة راه نخلي لكم النمرة. وهذا راه ما تيبيع ما تيشري، هذا شكون؟ تياكل. شكون هو؟ هذا. انا المستهلك. انا مستهلك، انا رحبوا بينا الناس، كبروا بينا، جينا. حنا راه ما كنشريو لا طون لا والو، تقول هذا راه شرى شي فيرما ولا انا راه اتاي، جيب بعدا شرب اتاي. هذا راه السي عبد الواحد، هذا ما هذا سياكل، هذا سياكل، هذا اش كيدير هنا اتاي؟ هذا كياكل تا هو. هذا كياكل. هذا هو اللي جايبني انا كاع. سير اخو، سير سير، انا نتبعو تشوفوا الرمان تبارك الله شوف الظل، يا سلام. اذا برويطه، يا سلام. البراوطه تابعين الناس عبد الواحد، هات. البرويطه ديال الرمان اخو، كول حطوا لكم على الغداد. تبارك الله على خويا محمد. اي السلعة هذا على اعتى وليدي. حط اخويا، حط. يا سلام. شو على الموينه تبارك الله. هذه موينات، يا سلام. شو تبارك الله. انا راه سكرت انايا، انا بقيت ناكل تسكرت. تبارك الله. صغيرة خاص يحبها. نعم. تبارك تبارك. سنان عندك اخويا، انا راه ما عندي سنان اصاحبي. لا والو، انت ما عندك. انا شي نهار غرسوا لي شي رمان بلا ما عندوش قشرة. باقي بلا سنان. والله الا بلا سنان. وبحال زعما راه ماشي، راه اللي فتحوها بحال هكا الخوت، هات. ماشي السلعة زعما كي، هات. هذا كيتسمى الموين هذا. تبارك الله. شوف الرمانه الحموريه ديك اللي كتشوف رايبي جميلة في اشهار، راه هي هذه. خلينا ما ديك الشاحفه ولا شوف تبارك الله تبارك عليك. انت راه غيسكر ليا في الطريق. انت اش مفتاحه؟ بارك الله تبارك. بارك الله على خويا ادم. هذا ادم ريالي. انت شنو بارسا ولا ريالي؟ رماني انت. خبزاوي. خبزاوي، قلنا تابعين الخبز. الا ما درتيش بقيمتها ضروري غادي تلا لك بالخلع. وراه القيمة راه ديما النعمة عطيها لك الله، خصها تعطيها قيمة باش يزيدك. ما عطيتيهاش قيمة راه ما مرات بقى عندك. نهار كان الخير كتعطيو فيه البهيم. شتي الربطه ديال الساقيه كيقلب يدور هكا ما يلقاش باش يحفظها، تيتطرق ويقطع العروشه ديالها التمر وينزلهم. الله ينزل. كيدي شواري، كتقول شواري، كيدي شواري السوق. الا ما تباعش ما يردوش، تم يدفقوا ويزيد بحال هكا. الخوت البلاصة اللي وريتكم دابا راه ما بين ولاد عبد الله ولاد علي الواد. هنا فين كاينه، ها انتم فين كاينه البلاصة، راه كتلقى واحد البيصه هنا فين stationné، وراه كاين الصندوق ديال الرمان. والرمان راه ما بقاش بزاف، السلعة راه خارجه. الانسان اللي بغى يتقدى حيت هو راه محدود، عنده تا هو وقيته ديالو شهرين، راه ما كيتخزن زعما ولا يبقى وقيتو تاكلو. هي دابا كولوا الرمان دابا من حد وباقي من ورا الرمان ما حتى جاي. واش ورا الرمان اش كاين؟ اش كاين؟ الليمون. الليمون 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 تا هو راه غنمشيو ان شاء الله الفيرما ديالو في بني ملال ولا. يا سلام. السلعة ديال كحيش تبارك الله. لا لا شوف حتى راه وجوهكم باينين بحالكم بحال سلعتكم اخو. كل واحد شي اللي شتي مبشور غتلقاو سلعتهم مبشوره، كاين اللي مكوانسي تا هو غتلقى سلعتهم كوانسيه. يا ودي كاين برجلك. ها با محمد، شوف باش تعرفوا qualité، كيجرب في راسو وقال له، قلت شحال كالي معاك انا خليك تعرف. كاين لينا. صغير اخويا. انا صغيرة ولكن راه الجودة تشوف راه هي ما جاتش. شحال من واحد غالطه با محمد تيقول لك كبيرة هي الزوينه. لا. لا لا، صغيره. صغيرة دابا تلقى احسن. تبارك. قال لك روم الصغر ديما تاع الوالدي. C'est gentil. ها تشوف المعلومات كنجيبوا لكم من ولاد عبد الله. ما خلينا منها، هو ثاني غيفرقع واحدة اخرى وتقهرني انا ثاني. المهم. ما تلقاش شي وحده خايبة والو والله. الخير سبحان الله. ديالي كحيشه. ايت كحيش. كحيش ولاد عبد ما عمر دارا تجبنا القدرة تتلاقينا معاهم والله. وتحية العزيز سي عزيز البقفاوي، احسن فقيه في العالم. وعاد تقلقوا علينا الفقهاء. سهيل. سهيل. السي سهيل الله عمر هذا. عمر هذا انا قلت لك هذا السيد راه 10 والله صراحه. والسي ادم ما عرفت مالو اليوم، ما عرفت مقلق معانا، ما تمشي تشري ملال ولا مادام باغي يمشي للغربه ادم الله يسهل. دابا تمشي ان شاء الله بيع واحد جوج شجرات وسير مالك ما يتباعوش. غنشري واحد اليخت ان شاء الله غنديك ازيد. شوف لا بغى لك الله واحد البلاصة ما بغاش لك راه طلب اللهم حتى حاجة ما بعيدة على الله. صافي شارجيت يا انا شارجيت. صافي اخويا، خوت هادشي راه ما ديالي، صراحة تنصور انا صاحبوني. لاباس عليك يا ولا؟ سير وريهم ديالك. فين ديالي؟ راهي. لا لا، تهلاو فينا الناس والله العظيم صراحه، هذيك ديالي فابور. هاجي فابور. هاتو الناس والله، وراه ماشي راه بزاف على كراميل. الحمد لله. والله.